معاشر المؤمنين، ها قد شارف رمضان على الارتحال وقرب من الزوال، وأذن بساعة الانتقال، فما أسرع خطاه وما أقصر مداه. بالأمس استقبلناه بفرح واشتياق، وها نحن نودعه بدموع تملأ المآق. فيا من كنتم في سباق قد دنا موعد الفراق، فمن كان محسنا فيما مضى فليحسن فيما بقي، ومن كان مقصرا فالتوبة بابها مفتوح، وفضل الله على عباده ممنوح. فليسارع إلى الطاعات وليسابق إلى القربات، فالأعمال بالخواتيم.